صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحة جيدة. الفيديو تاع اليوم هو nettoyage تاع الكوزينة بمناسبة قروب شهر رمضان الكريم. ان شاء الله يلقانا بخير وعلى خير وينعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. الفيديو تاعي انا قسمته على يومين. نهار من قبل جبت كامل ماعن توعي هذو تاع les épices، القدره، ال cocotte-minute، الطناجر، الكسارن، كامل غسلتهم. كيما هذه غسلتها بال force express، شوفوا كيف ولات تبرق. غسلت هاد الكسرونه كيف كيف، غسلت كلش ما خليت والو، خليتهم ينشفوا مليح عند فتحت الطاقة وخليتهم ينشفوا مليح، وعمرتهم كامل في السلل هادو تاع بلاستيك وخليتهم. هذا الروبو تاني تاع ال jus، هذا الروبو تاع ال jus تاني غسلت له الصفايه تاعو، غسلت له الطاس تاعو، غسلت له كامل دوزانو، خليتهم ينشفوا مليح. هكا باش نهار ندير nettoyage تاع الكوزينة كامل، سما نغسل الحيوط ونغسلها كامل، يكفيني الحال، ما نشريحه نحصل بين ماعن وبين ال faïence وبين سما هكايا. نقصت على روحي. دوك نحي هادو كامل نغسلهم، نحي كامل الدوزان كيما راكم تشوفوا، نفرغ كلش ما نخلي والو باش تجيني ساهله الغسيل، يجيني ساهل. دوكا نحي la plaque تاعي، انا la plaque تاعي ماهيش لاصقه، مازال ما لصقناهاش. دوك نحي tuyau تاع الغاز. عفوا، هذه la plaque تاعي كنت غسلتها نهار من قبل تانيت بال force express، نقيتها كامل، هذاك ال grillage تاعها كيف كيف غسلته. تما دوكا تجيني سهلة، ما نجوز لها برك، نمسحها برك. دوك نحط les produits تاعي كامل قدامي، الشيتات اللي نستعملهم. هذه قدام وين la plaque هنايا كنت تعرفوا كامل طياب رايح يكون بزاف الدهون. دوك رشيت كامل هذيك البلاصة بال force express، نخليها شوية تخدم فيها شوية. وهادو اللي كما راكم تشوفوا مازال ما لصقناهمش كيف كيف، نحيها كل وحده وحدها وندير لها produit ونخليها ومن بعد نحكها. هذه كيف هذه كبيرة بزاف ما نقدرش نرفدها كامل، ندنيها برك ونغسلها نحكها. دوك نولي هذه دوك ال produit خدمته. دوك نحكها بالرغوه. الرغوه هذيك درت فيها الايزيس تاع الغبرة مع la javel والماء ما دافي، درت ما درت نحب يكون الماء دافي، نحكها كامل من الفوق للتحت. وهنا كاين la prise، ما نحك شوية بحذر. واماكن وين كما الكوانات والاخر نحكهم بالشيته باش يلحقوا لي، تلحق لي سما تلحق لي الكامل بلايص، ماشي كما الحبل ما يلحقليش لتحت. وهادو هما روبينيات تاع روبيني تاع الغاز، نغسلهم بال brosse à dents والرغوه باش يتنقاو مليح. ال brosse à dents هي اللي تحكهم مليح خير من الحبل. عندي زوج مرات في الاسبوع نغسلهم هكا، ما نغسلهمش بالرغوه، يعني عندي واحد ال produit نخدمو انا بالماء والخل والايزيز، ندير فوقها، نديرها في قرعه تاع بشباشه هكا وندير من الفوق ونمسحهم. عندي زوج خطرات في الاسبوع، لو كان ما نديرو لهمش هكا كنا راهم ولاو كحوله. tuyau تاع الغاز كيف كيف نغسلو بالرغوه مليح، نغسل كامل les côtés بالشيته هذه اللي نعلق فيها كيف كيف نغسلها، نغسل كلش بالرغوه ما نخليه والو. وال faïence نغسلو بالحبل bien sûr. دوكا كي كملت كامل ال faïence جزت عليه، نغسل هادو السلات، نغسلهم مليح بالحبل والشيتة ونشللهم ونحطهم يقطروا. هذه سله تاع الماعن كيف نغسلها مليح بالشيتة، نغسلها كامل الكوانات تاعها بالرغوه، وبلاصه اللي نقدر نحكها بالحبل نحكها بالحبل خير. ومن بعد نشللها مليح بالماء، نرمي لها الماء نرمي لها الماء حتى تروح كامل الرغوه ونحطها تقطر. كملت ال faïence كامل الفوقه، كملت كامل la partie الفوقانيه. دركا يحبط لتحت ال potager نغسلها كامل. هادوما وين يجوز tuyau تاع الغاز، لا هذا تاع الماء، tuyau تاع الماء اللي يروحوا لل salle de bain. نغسلهم كامل بالشيتا، نغسلهم بالشيتا ومن بعد نرمي لهم الماء، نشللهم ونجوز عليهم تشليق ناشف باش ما يبقاش الماء، نشفهم مليح. وهذا ال four تاعي درت له four express وخليته يخدم شوية، حكيته ومن بعد نشفته، مسحته كامل، نحيت له داك ال produit، زدت مسحت له يديه، مسحت له اليد تاعو عفوا، ومسحته من الفوق كامل وحطيته ينشف. ما زرزقتوش ما عمرتوش بالماس، ما نخاف تريسيتي وكامل. وهذه الطاقة عندي طاقة الفوقه ما نفتحهاش كل يوم parce que تطلع على الجيران، donc غسلتها كامل بالرغوه، حكيتها كامل، درت لها الرغوه بالطباع، حكيتها مليح. مع الاول رميت لها الماء باش نحيت لها الغبرة هذيك. هنا جزت على هدايا، قلت لكم رميت لها مع الاول الماء وحده باش نحي لها هذيك الغبرة، خاطر انا ما نحلهاش كل يوم، لقيتها معمره غبار غسلتها. دوك هكاك ومازال الغبار، دوك نشللها مليح، نرمي لها الماء بالبيدون كما راكم تشوفوا. نكمل هاد الجهة ونعاود نرغونها مليح ونزيد نرمي لها الماء ونشللها، من بعد نغلقها، نغسل الجهة الدخلانيه، نغسلها مليح بالشيتا والحبل. البلاصة اللي نغسلها بالحبل، والبلاصه وين كيما الكوانات نغسلها بالشيتا. هنا لقيت شوية دهون في الكوانات تما، رشيت لها شوية produit، خليه يخدم شوية ونعاود نولي ليه، نحكم مليح بالحبل وهذاك ال produit سي نمشيه في كامل الزجاجة هذيك باش تولي لي تبرق. نحكها مليح بالرغوه ومن بعد نشللها مليح بالماء، نرمي لها الماء، ما نمسحهاش، لازم نرمي لها الماء باش تتنقى ليك، وعارفين الزجاج لازم ترمي له الماء باش يولي يبرق. راني كملت كامل الطاقة، دوكا راني نجوز لها تشليق، ومن بعد نحبط لتحت كي شلت la faïence، ندوز للروبيني تاعي نغسلو مليح، نغسلو انا بالبونجا هكا باش ما يتنجرليش، ونشللو. والطاقة تاعي نحيتها وغسلت كامل الكادر هذاك وشللته مليح، وحطيتها في ال salle de bain باش نغسلها في غردي، وحكيت الارض كامل بالاومو، رميت الرغوه وحكيتها كامل، ومن بعد جبت الرغوه هذيك ال frottoir وعاودت رميت الماء وشللت وجبدته بال frottoir ونشفت. وهاي ليك الكوزينة تاعي بعد ما كملت نشفتها وحطيت كلش ينشف، مازال ما رجعت كلش، مازال ما رجعتهمش لبلايصهم. شوفوا كيف راهي ما شاء الله، راهي تشهي نقيقيه. هادو هما les produits اللي نستعملهم انايا. وهاي ليك كي كملت كلش رحت لل salle de bain، درت لها رميت لها مع الاول الماء، نحيت لها الغبار، ومن بعد درت لها رغوه recto verso وشللتها، وغادي نعاود نزيد نشللها مليح وحطيتها تقطر مليح، ومن بعدها رجعتها لبلاصتها. شوفوا كيف ولات تبرق. دوك نرجعها لبلاصتها، زيت نشف مليح مقابله شميسه. وهنايا هذا ال produit انا نخدمو، ندير فنجان تاع الخل وزوج فناجل الماء، وندير قطعه تاع ايزيس وقطعه تاع la javel باش ن désinfecter به. ندوز كامل انا كل يوم هاد القرعة ما تخلص ليش، نمسح به ال potager، نمسح به الفريجيدار، نمسح به الطابله، طوابل كامل، ما يعني هذا ال produit jamais يخلص لي، تخلص قرعه زيد نخدم قرعه. هاي ديك الكوزينة تاعي بعد ما كملتها مزيان نقالو كان يبقى. ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاعي، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي j'aime وتشتركوا في قناتي وخليوا لي تعليق شباب. شوفوا كي سقمت كلش، رجعت كلشي في بلاصتو. هاي ليك الطاقة رجعتها سقمتها في بلاصتها، رجعت الطابله، رجعت فريجيدار. والسلام عليكم.